السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خاوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جينا نهضروا على هاد الفيديو تاع هاد المصغر اللي راهو قدامكم، اللي انا نقول له من هاد المنبر الله يهديك الله يهديك الله يهديك يا خو. كيما راكم تشوفوا جاب الهربين ديالو قارا، فتح البيبان تاع الفريغو وبدا يرمي في البيض. donc انا على بالي دوك يجوا عباد في التعليقات يقول لك باللي هذا البيض مارج وراه يرمي فيه ما حبش يدغل الناس وكدايا. bon ما عليناش، انا ما جيتش نهضر على النقطة هذه، انا جيت نهضر على زوج حوايج. الحاجة الاولى اللي هي المكان اللي راك ترمي فيه البيض، وهذه الظاهرة راهي منتشرة كثير في الجزائر. درك اللي عنده فواياجا سواء carcasse ولا décharge تاع فاكهة تفسد له ولا خضرة ولا ما باش ولا بنيان يكسر كدا، يروح كاش بلاصة كوينه هكذا يرميها ويهرب، كيما راهو يدير حبيبنا اللي راهو في الفيديو. هذا واحد من الناس اللي راهي نهضر عليهم. والحاجة الثانية خويا العزيز، كنت قادر بينك وبين مولاك، يعني مرجلك البيض، علاش تقول صاحبك زعما صورني، زعما تصور في روحك وتضحك وزعما وترميها زعما سواء في تيك توك ولا فيسبوك زعما على جال les vues. حنا على بالك دوك الظروف في الجزائر والقدرة الشرائية تاع المواطن، كاين اللي راهو قوت تاع الليلة تاعو تاع ولادو ما عندوش، من بعد يجي يدخل هكذا les réseaux sociaux يشوف بنادم كيما نتايا هكذا يرفد زعما في les plateaux ويرمي فيهم ويضحك وهو يشوف روحه مسكين ماشي لاحق. حرام عليك خويا العزيز. ها يا خوتي ما نطولش عليكم parce que على بالي كان نبداو نهضروا ما نكملوش، حنا الجزائريين على بالكم. bon لحقنا نهاية la vidéo، ما تنساوش j'aime و abonner لهذه القناة باش هكذا نجيب لكم كامل جديد، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.